تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا لا يخفى عليك شيء من أمرنا نحن الفقراء بين يديك نحن المقرون المعترفون بذنوبنا هذه نواصينا الخاطئة بين يديك وهذه جبالنا لم تسجد لغيرك وهذه أيدينا لم ترفع لسواك فعصيناك إذ عصيناك ونحن بعذابك جاهلون ولا بعذابك مستخفون ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخى علينا فعصيناك بجهل وخالفناك بجهل اللهم إنك تعلم إننا وإن عصيناك فإننا نحبك ونخاف عقابك ونخشى عذابك ونرجو رحمتك.